كنستعملها ديما فيما كنجي ندير un projet جديد، en sachant que خدمتي ما كنديرش غير le coaching. اليوم حتى انا مقاوله وكندير بزاف د الحوايج، اللهم لك الحمد. شنو هي؟ كتكون عندي فكره، كنجبد ورقة وستيلو، كندير موسيقى زوينه، كنجلس في شي قهوة ولا في الدار في الشميشه ولا هذا، وكنبدا نقول كنحلم كنحلم كنحلم. شنو هي؟ شكون اللي علم لنا هذا الحلم؟ هو والت ديزني. كنحلم كنقول علاش باغا نربح هذا المشروع، علاش باغا نتوفق في هذا المشروع. كنبدا اول حاجة بغيت نصيفط ولدي احسن université ويكون عندي بناش. ثاني حاجة والديا بداو كيكبروا، بغيت ان شاء الله كما هزوني وداروا بيا وفعلوا ليا غندير ليهم. بغيت مهمتي هذا العام نصيفطها للعمره، بغيت طاطاتي، بغيت طاطا، بغيت. وحتى انا كنكتب داكشي وكنكتبو d'abord بلا ما نشعر كنولي كنضحك حتى كتبان لي درس العقل. ثاني حاجة انا كنكتبو وكنحس بواحد الاحاسيس زوينين حيت كنتخيلو. ما كنجي في كنسالي حتى كنكون كتبت تقريبا 10 20 30 40 100.